بصوا بقى يا حبايبي، ده منظر المطبخ. انا حطيت الاستيكر هنا على الرخامة زي ما انتوا شايفين كده، وحطيت الحجر الابيض ده او الاستيكر الحجري دوت هنا على السيراميك. طبعا مش عارفة اقول لكم، هو شكله جميل وهادي ورايق وحلو قوي. طبعا عشان اصور لكم الفقره ديت انتوا معايا، فلازم يكون في قدر من فنجان القهوه كده هوت. تمام. آه انا قلت لكم قبل كده، او الفيديو ده كان تغيير لجزء من المطبخ، او لرخامه والسيراميك بتاع المطبخ. في اخطاء دايما اي حد بيقع فيها في توضيب اي مكان قعد فيه او عاش فيه. او دايما ست البيت بتحس ان هي المفروض بدل ما كانت تعمل ده كانت تعمل ده. كلنا كستات بيوت او ربات بيوت آه، بنلاحظ او بنحس بالفرق ده. ده طبعا للناس اللي هي مهتمة باللمسات اللي دايما بتديها راحة في قلب بيوتها. كلنا كده. آه طبعا في حاجات المفروض انا وقعت فيها بحكم خبرتي، بحكم ان انا اتنقلت في اكتر من مكان. آه في حاجات طبعا وقعت فيها وندمت عليها. وفي حاجات انا يعني لو قعدت على قد ما قعدت هفكر فيها بنفس التفكير ده ونفس النظام ده. هقول لكم على الاخطاء اللي انا وقعت فيها في بقلب او في المطبخ ده بالذات. بس الاول انا هوريكم منظر الستيكر ومنظر الحجر دوت كده اللي انا ركبته على السيراميك كده هوت. انا هاخدكم ده منظر الرخامه عندي، اللي انا هي الرخامه الوحيده اللي موجوده في قلب المطبخ. يعتبر لو احنا هنقول من اول بالمنظر ده كده هوت. واخده الفرن، لو انتوا فاكرين ان الفرن كانت هنا صح، انا نقلت الفرن هنا. طبعا هنا في عيوب كهرباء كتير، المفروض الكهرباء يجي يعملها لي، فلسه ربنا ما اذنش هنا. فكره منظم ايكيا اللي انا قلت لكم عليها، انا حطيت هنا المنظم بتاع ايكيا، وبدلت بعد بدل ما كان هنا لو انتوا فاكرين، انا حطيته هنا هو. الله اكبر والعزة لله. زي ما قلت لكم انا وقفت معاكم عند المنظم بتاع ايكيا. كان هو عندي كان هنا وانا حطيته هنا هوت كده، فحطيت الاتنين جنب بعض وكانوا بالمنظر ده. طبعا فكرة التوابل بتاعت ايكيا اللي هي ديت، فكرة التوابل ديت رخيصة ومش، وبالرغم كده بالرغم من رخصها هي تكاد تكون عملية لأي ست بيت ماشي. بس حبيت اوريكم منظر المطبخ بتاعي بعد ما نقلته وغيرت الفكرة كده هوت. اجيبهولكم من اوله. هي واخد من اول هنا كده. حطيت الفرن بالطريقة ديت، الفرن كانت بالطريقة ديت، وهنا المنظمات بتاعت ايكيا، وحطيت عليهم التوابل اللي هي استعمال ايدي. ومن تحت الباسكت دوت اللي انا بحط فيه البسكوتات للولاد، يبقى يكون قريب ايه من ايديهم كده. بس دي فكرة التغيير اللي انا عملته في قطعة المطبخ ديت. يعني هي حتة قطعة صغيرة بس غيرت منظر المطبخ. يعني هي تكاد تكون حاجات بسيطة بس أكيد بتفرق. في كونك واقفة في 24 ساعة، وكون نفسيا طبعا، وحاجات كتير قوي بتفرق مع ست البيت اللي بتحب التغيير وغاوية ان هي دايما تغير من مطبخها. يا ريت تقولوا لي ايه رأيكم في الستيكر ده والستيكر الحجري ده. ده كان شكل المطبخ بعد التغيير. يا رب يعجبكم، يا رب ينول اعجابكم كده بالمنظر ده كده. ودي القطعة اللي انا فضيتها خالص ليا على اساس ان انا اقدر اقف فيها اعمل الشغل اللي انا بعمله. يبقى انا فضيت كل الجزء ده نقلته للجزء ده، وفضيت الجنب ده كده كله على بعضه. تمام. تمام. يا رب الفيديو بتاع
تغيير ديكور للمطبخ او لقطعة معينة من المطبخ يعجبكم وينول اعجابكم، ومستنية رأيكم.